السلام عليكم. هذه اول سلسلة كيف ما وعدتكم البارح نزلت لكم la soupe الرئيسية اللي غادي ترافقنا في هذا الريجيم اللي هو 7 ايام، يعني 7 ايام. هذا الريجيم مع الرياضة غادي تنقصوا حتى ل 7 كيلو، من 5 حتى ل 7 كيلو الا داومتو ودرتو نفس الريجيم، يعني ما تزيدوا ما تنقصوا عليه. المهم عندنا هنا الفطور، عندنا جميع المشروبات كنشربوها سواء اتاي او شاي او قهوه، ولكن بدون سكر، من غير الحليب. الحليب ما كاينش، ما تفطروش به الحليب. عندنا ولكن تبعوا معايا كل نهار كيف ما غندير لكم كل نهار سلسله، حيت غندير لكم من الصباح حتى الليل، يعني كل نهار ديال 24 ساعة شنو اللي غادي تاكلوا في النهار. المهم الحليب كما قلت لكم كاين، ولكن ماشي اليوم. اليوم هو اول نهار في الريجيم واصعب نهار، لان عندنا غير la soupe كندوزوها مع تميرات، عندنا المشروبات، اي مشروب من غير الحليب، كنأكد عليه من غير الحليب.